السلام عليكم الأخوات. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد عليه أزكى وأصفى الصلوات. الأخوات، هذا واحد الابتكار نتاع المسوز بالماشينة نتاع الرباطي. وظفت فيه واحد التوب يقولوا له لورغانزا، وحصريا أنا الأولى اللي درت هذه الطريقة، وهي غادي تعجبكم بزاف بزاف، وسهلت عمل المسوس. هذيك هي التوب نتاع لورغانزا. كنقبضوا لورغانزا كنديروها تحت التوب بعد ما نرشموه. من الرشمه كبيره لابد ما ديريها تحتها، هي تحت المرمى، تحت الميتيه كما نقولوا له حنا في وجده، وتبداي دوزي على الرشمه كلها. دوزي بالماشينه على الرشمه كلها، ولا المواضع بعدا كاين اللي غادي تقطعيهم، اللي غادي يفوت فيهم المسوس التشباك. واخا الاخت كدوز على دوك المواضع اللي كيفوت فيهم التشباك باش تقبضي لورغانزا من تحت. بعد ما دوزي كاع على ديك الرشمه بالمقص، غادي ديري واحد التقريبه صغيره باش تقدري تدخلي المقص وتبداي تقطعي بلا ما تقيسي التوب نتاع لورغانزا اللي يكون من تحت، غير بشويه عليك تقطعيه. غادي تعرفي غير بشويه، غادي غير نتيا تحكمي فيه، غير ديك الثقبه تدخلي صافي تبقاي تقطعي. هنايا الجماليه نتاع هاد لورغانزا ونتاع هاد العمل نتاع المسوس السريع، الا بغيتي تقولي انني نقدر نقطع كاع فين غادي نشبك. شوفي صحابات الماشينه الكحله ما يقدروش يقلعوا كاع هاد المسافه، هاد التوب كله كيقلعوا بالطريف. حنا لا. هاي شوفي تتجلس لورغانزا قابضه الكتان، قابضه الرشمه ما تحركش موضحه، ما كتعوج ما والو، ما كديفورما. هما علاش يقلاو بشويه خوفا ان الرشمه ديفورما، لان ما قابضها والو، يقطعوا بشويه ويديروا بالخيط شويه بشويه ويديروا بالخيط. انا لا، انا بن هذا العمل وبن هذا الانجاز وبن هذا الاجتهاد تقطعي كل شيء كاع هاد المرمى تقلعيه باش تقدري تخدميها هكا تقلعي كاع هادشي شويه عليك، ما كيجريوش عليك، لان هذه واحد المرحله زوينه في نهاد كيقولوا له. ها هو شتي شحال تلزمتينا. شوفي تينا غادي نخدموا عليها بحال اللي راكي تخدمي المسوس الحقيقي. علاش؟ لان كي تقلعي الكتان هو اللي كيعطينا داك من نجيو نديروه بالكوايه، هو اللي كيعطينا داك الكحوليه، داك الغلوظيه، داك كيقولوا له الحروشيه. ولكن دابا كي راح نقلعوه كنسهلوا على راسنا. يعني هذيك بعدا كاينه ديك لورغانزا واحد الحاجه رهيفه، هي رهيفه على لا موسلين، رهيفه هكا. شوفي بكل بساطه كتقلعي كل شيء، المنطقه اللي كيدخل فيها اللي كان غادي نخدموها بالمسوس. قلعي ما شئتي تقدري كاع ديك الميتيه، هذيك الطاره اللي فيها شي موضع غادي نخدموه
غادي نخدموه كيقولولو بالمسوس، نقلعوه، راه مقبوض كلشي مقبوض مزيان. تقدري تعاودي عليه باش تجمعي دوك الشناتف. حنا بدينا نخدمو. شوفي من بعد كيبان لك مسوس، يعني تقولي هذيك لورغانزا كاع ما تبانش، كتبان تحتاني نتاع الماشينه. كون ما قلتلكش بلي كاينه لورغانزا تماك ما تعرفيش بلي كاين واحد الثوب تحت كيقولوا له تحت الكتان. تبقاي تخدمي تعمري الخدمه ديالك بكل بساطه وباريحيه كبيره. ما تخافي تبشقلك الكتان، ما تخافي يهرب لك الكتان ولا يدي فورما تدي فورما الرشمه. شوفي هاد الرشمه شحال واعره، في هذيك الدوره ودوره يعني زعما كاين فيها كيقولوا له. مع ذلك ما تحرك ما تمنمل موضح. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد الذي به تقضى الحوائج ان شاء الله باذن الله. اختي غادي تجربي هاد الطريقه، بغيتي مبتدئه بغيتي معلمه. ولهذا خلي لنا واحد الكومونتير تقولي لنا كيفاش جاتك هاد الطريقه ان شاء الله باذن الله. كل اخت خدمت من هاد الطريقه بغات معلمه، لان المعلمات كيخدموا بها يمكن كتسرع لهم الخدمه. انا بعدك معتمدتها في الخدمه ديالي الحمد لله. ولا مبتدئه تقدر تخدم بها حويجات تبدا تعلمها، حتى هي تقنيه تعلمها وكتسهل عليها المسوس الا بغات تمتهن مهنه المسوس، يعني تخدم المسوس. وتدعي لنا وتدعي مع وليداتنا ومع هاد الشباب اللي ما لقى ما يخدم ما لقى ما يدير. تدعي معنا، هذا اللي كنطلبوا منها. هاد الطريقه راه زوينه ان شاء الله باذن الله. هذا هو الاجتهاد وهذا هو حنايا متعلمات. الانسان كيجلس كيفكر كيفاش، كيما هذاك اللي اخترع النار كي اخترعها. الحاجه ام الاختراع، كيكتشف اخترع النار، اللي اخترع اشياء كثيره واللي اكتشف. علاش كيبقى يفكر؟ وحنايا ما نقدروش حنا المعلمات دروك نتاع الطرز الرباطي نتاع هاد الماشينه انتيغرال، ما نقدروش نوليو الماشينه الكحله باي شكل من الاشكال. برافو المعلمات نتاع الماشينه الكحله، لانهم هما مختصين فيها، يعني مختصين فيها مزيان يعني. ولكن حنا ما نقدروش نرجعوا لها لان تعودنا السرعه. فلهذا كنبتكروا باش حنا نخدموا هاد الصيحه نتاع الطرز الرباط نتاع المسوس، باش حنا ونخدموه بتقنيات جديده. عندنا تقنيه جديده تقدر اي وحده تبتكرها، اي وحده تديرها، يعني تعتمدها في الخدمه ديالها. احنا كندورو على الخدمه. انا هنايا ما درتش الكوردون وهو واحد الخيط غليظ كيدور على الجنب نتاع المسوس. نقول لكم علاش ما درتوش، لان طرز الرباطي الماشينه قويه. في ضربه ولا جوج كدير لك 20-30 ضربه، كتعطي ديك القوه وديك الغلط. الا مشيتي وليتي كتعطيك داك الغلط نتاع بحال تقولي راكي دايره الكوردون من تحت واحد الخيط. الكوردون واش هو الكوردون واحد الخيط بيض، واحد الخيط غليظ شويه كيديروه المعلمات نتاع طرز المسوس لتحت باش يعطيهم واحد الارتفاع. حنا لا، حنا هاد الماشينه قويه بزاف، غير بالراس تقدر تعطينا داك الارتفاع. تمشي وتجي غادي تعطيك داك الارتفاع. هكا الاخوات احنا كنخدموا. هو العمل كيبان.
اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد رضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد رضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الأخوات حنا غاديين في الخدمة ديالنا، هو يبانلك هنايا قدامك هاد القوس، شوفيه كي داير مسدف باين واضح، هنايا مشبك. دوك راني ندور به بديك الدقة دقة دقة دقة، ندور عليه. ديك الدقة اللي كتجي نتاع المسوس تجي بعد العمل. وما هادو صحاب المسوس علاش كيديروا ديك الدقة؟ ها هو العمل ديالنا اختي، تفتشي فيه رطب ما كيقبلش ما والو. ها هو حنا مازال ما كلينا هادوك الشنيتيف، هذاك الكتان اللي بقى تاع الركازة واش بقى واحد شويه تاع واحد الخيوط رقاق كي نفوتو عليهم هذيك الكوايه كيتحرقوا، ما كيطلقوش داك العسل ولا يطلقوا داك الزفت ولا والو، كيتبخر. غادي تشوفي ماشي بحال الاخر بالكتان هذاك نتاع الكوايه. ها شوفي بوخت بكل بساطه، ها بلا ما يخلي لك لا كحوليه لا والو، غير خصو يتنقى العمل من التحت باش ما كي توقف هذيك راه تعرفي بلي انه شي خطره وقفها فقط، وهي كتمشي تجري كتفوت تجري وسامبل وتجي مسوس تحالفي عليه. ها هو قدامك، ها بالعكس هذا كي تبقاي تديري غادي ها الكحوليه شتي. لان الكتان بلاستيك تعياي انك تحاولي انك تديري دوك قراب وصغار باش ديرهم مقربين باش ما تقلعيش بزاف نتاع هذاك كيقولوا له نتاع الكتان، ولكن يبقى داك كتجي واحد الضربه اللي غادي تخرجك فيها القصوحيه ولا الكحوليه. وخصك تمسحي ديك الكوايه تمسحيها في الكرتون كل دقيقه باش ما يبقالكش داك الكحوليه تقيس لك الكتان. ها شوفي هاي شوفي بكل بساطه. شتي الوقت ديالي باش نخلي في المرمى وننظفو، جيت انا قلعتو بالمرمى معليش. هيا شوفي البساطه ما كان لا كحوليه لا والو لا زفت لا والو. علاش؟ لان هادوك الخيط اللي بقاو رقاق ما غاديش تاثر عليه. ها هو شتي الكتان،
ها هو العمل النهائي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أخوات، خليتكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.